السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي أميرة المطبخ. اليوم راح نقدم لكم les crêpes مقرمشين يجو بزاف بنان. قبل ما نبداو طريقة تحضيرها ما تنسوش ديروا اشتراك القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. يلا معايا نشوفوا مقادير الوصفة. عندي هنايا نصف لتر نتاع حليب. الحليب هذا كنت حطيته في congélateur، لازم يكون بارد، انا استعملت كونديا. فرينة درت كاس زائد كاس ناقص أصبع. الزبدة درت 50 غرام بالملعقة، ملعقة ونصف، والزبدة لازم تكون باردة. 3 حبات بياض البيض، 2 ملاعق سكر، و ملعقة كبيرة تاع فانيلا و chocolat à tartiner. في récipient حطيت نصف لتر نتاع الحليب، زدت لها ملعقة نتاع la vanille. الا كانت عندكم la vanille مركزه ديروا ملعقة صغيرة. نطلع بال batteur مليح حتى تولي عندي رغوه تكون ثقيلة. هنايا لازم تستعملوا récipient يكون كبير باش هكا ما تفيضلكمش. كيما راكم تشوفوا كيفاش ولات عندي هنايا رغوه. راح نضيف الفارينه تدريجيا ونخلط بال batteur. نضيفوهم على دفعات. راح نضيف لها الزبدة اللي لازم تكون باردة ونكمل نطلع بال batteur. نحطوا الخليط نتاعنا على جهة ونوجدوا la meringue تاعنا. في récipient واحد اخر راح نحط 3 بياض نتاع البيض، لازم يكونوا في درجه حرارة الغرفة، وزدت لهم قرصة نتاع الملح ونكمل نخلط بال batteur كيما راكم تشوفوا حتى يطلع لنا، ولازم يكون خليط طري. نضيف السكر نتاعي على خضرة ونكمل نطلع بال batteur. كيما راكم تشوفوا la meringue تاعي راهي واجدة. هنا راح نحطها على 3 دفعات، نكمل نخلط بال fouet، نخلط من الاعلى للاسفل ولا من الاسفل للاعلى باش هكا ما تحبطليش la meringue تاعي. نكمل نخلط. حتى نتحصل على هذا القوام. نجيبو مقلة اللي ما تلصقش، انا جبت تاع les crêpes. Bon اللي عنده مقلاة اللي تلصق يدهنها بشوية نتاع الزيت. ندير ب la louche الخليط تاعي وندهنو بال pinceau. هنا راح نعطي لكم ملاحظة لازم تعتمدوا عليها parce que هاد الغلطة طحت فيها من قبل. كي ديروا الخليط لازم كي تدهنوا بال pinceau لازم تكون الورقة تاعكم رقيقه، ما لازمش تكون خشينه. هادو بالنسبة لي حبوها مقرمشه parce que كي تكون خشينه راح تولي طرية. هنايا نخليها حتى تحمر كيما راكم تشوفوا، وضفت لها chocolat à tartiner ونمسحها. انا chocolat à tartiner ضفت لها شوية نتاع الزيت باش تجيني خفيفة وسهلة باش نستعملها وتمشي مليح. نزيد ندير الثانية. نفس الطريقة، ندير شوية نتاع الزيت ونمسحها بال papier ونضيف الخليط نتاعي وندهنه بال pinceau. ونعاود لكم نفس الملاحظة، لازم تكون رقيقة بالنسبة اللي يحبوها مقرمشة، واللي يحبوها طرية ديروها خشينة. نخليها تحمر مليح حتى تولي خفيفة، تولي مقرمشة، كي ضربها مع الهواء تولي مقرمشة. راح نزيد نحطها فوق الشوكولا ونضغط عليها مليح، نزيد لها chocolat tartiné. نديرو نفس الطريقة مع كامل الورقات نتاعنا. انا درت هنايا حوالي 10 طبقات، يعني 10 ورقات. تقدروا ديروا من 8 ل10 نتاع ورق. ونحيت لها الاطراف تاعها وقطعتها على 6. بالنسبة للتزيين زينتها بشوية نتاع كاوكاو في الاطراف، ودرت لها شوية فواكه. الفواكه ديروا اللي حبيتو، ديروا مكسرات اللي حبيتو. كما انا درت les fraises، درت ال banane، درت الكاوكاو، ودرت البندق، درت شوية pistache، كيما حبيتو نتوما. درت لها شوية les cerises. كما راكم تشوفوا. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم هاد الوصفة، ونتمنى تجربوها. ما تنساوش ديروا اشتراك القناة وتفعيل الجرس. الى اللقاء.